مرحبا بكم خوتي. هادو طواجين spécial اللحم الجلبان خويا، الكرعين بالحبز. وخليه خليه يشوف الكرعين هنا، خليه. هذا طاجين بالزيت. خليه خويا. يستمتع، خليه يستمتع. هذا استمتع لي، استمتع لي خويا، استمتع لي. يا هذا مرحبا بالجميع خوتي. طنجيه من تما عاود. بحال تاع الطنجيه هنا يا صاحبي. طنجيه. نشوفوا. صاحبي، يا هذا طيب على الجمر صاحبي. طاجين مرقاز خويا. زيدني خويا محمد من المتول، من المتول خويا محمد. اوه الببوش، ما شاء الله. غني عن التعريف. les clients تاعنا خويا محمد انا مسكتون على الببوش، قال لك وين انت، وين انت، هو موجود. disponible كل يوم خويا disponible. العزيز، كل يوم تلقى عند restaurant رايس محمد. مرحبا بكم. مرحبا. escalope marinée خويا ب la sauce. ما شاء الله، ما شاء الله صاحبي. المحطة راه باينة خويا. مرحبا بكم خوتي. مطعم الرايس. مطعم رايس محمد en face la douane. مرحبا بك خويا محمد. الصمد صاحبي، هذه شحال ما وريتنا الجديد. السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم toujours في مطعم الرايس deux façades. مرحبا بكم، 69 ولايه، معروف الرايس تاعنا بالاكل التقليديه. اليوم الجديد راه كاين عندنا الفول هذا خويا، ها هو الفول. ما شاء الله، ما شاء الله. الفول تبارك الله، ها تبارك الله، والناس كدير عليه la commande، قال ديروا لنا الفول الفول. وتاليها عاود بركوكس عاود، شوف شوف، ما شاء الله، شوف بركوكس نتاع الهمه والشان عند عمك الرايس. مرحبا بك. وعاود ما ننساوش الدواره خوتنا، الدواره شحال من واحد يجي يسكن على الدواره، واش هي فكرونا هذيك الزبائن تاعنا، لخاطرش الدواره ما تقعدناش بزاف. ومرحبا بكم toujours عند في مطعم الرايس. مرحبا بكم. وكل يوم نعطيكم جديد. مرحبا بكم. مرحبا بكم خوتي. خليفة صاحبي، قالوا لي عندك جديد اليوم. مرحبا بكم خوتي العزاز، مرحبا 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 خويا العزيز. بطاطا كوشة خوتي العزاز، الجلبان بالكفته واللحم. مرحبا بكم خوتي العزيز. كرعين خويا العزيز، ها كرعين بالحمص حبيب. اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك خويا العزيز، اللهم بارك. مرحبا، ها يا خوتي العزاز الببوش. مرحبا خويا العزيز، جمعه مباركة خوتنا العزاز. ها الببوش، اروح نوريكم حاجة خوتي، malgré طولنا عليكم بصح غادي نخلعك ب les salés اليوم حبيبي. مرحبا بك، عندنا تيز برجر، اللهم بارك، ما شاء الله خويا العزيز. اللي بغى يتقلش واللي بغى لهنا يجي هنا. كاين الطعام خويا خليفة اليوم؟ كاين الطعام، ها هو عزيزي الطعام بالدجاج. وكاين باللحم صاحبي ولا؟ كاين باللحم خويا العزيز. مرحبا، les mini tacos خويا العزيز، اللهم بارك، اللهم بارك حبيبي. تعرف ديك القصيدة تاع اللي قال لك اسيدي ديك الحاجة هي مكربعه، هذه هي الحاجة مكربعه حبيبي، هذه هي الحاجة مكربعه. اللهم بارك، ما شاء الله خويا العزيز. مرحبا بكم خوتي، عندنا restaurant رايس. مرحبا، en face la douane خوتي العزاز. اللهم بارك، اللهم بارك. عزاز، مرحبا بكم toujours مطعم الرايس en face la douane. خوتي les salés راهم بقوه، مرحبا بالجميع. كاين هكا les soufflés، كاين منا les mini burgers، كاين هكا المحاجب، كاين منا خوتي الفطيره عالمية، هذه عالميه، وعندنا les cornets. مرحبا بالجميع، مطعم الرايس en face la douane. الله يبارك.